Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إذا اليوم الإخوان غادي نتريطيو لو شابيتر 4, 5, 6 et 7 de la boîte à merveille. نتمنى تركز معايا في هذا لو شابيتر باش تستافد لو ماكسيموم. La boîte à merveille كتحط le jour de l'examen, ركز معايا. Donc commençons le chapitre 4 de la boîte à merveille. تبع معايا مزيان الله يرضي عليك. Les premiers jours de printemps, الأيام الأولى ديال فصل الربيع. Lalla Zoubida et son fils rendent visite à Lalla Aïcha. Lalla Zoubida, qui est la mère du narrateur, Ouldha, le petit Sidi Mohamed, rend visite à Lalla Aïcha. Mchaou عند Lalla Aïcha. Bien, on est bien. Sidi Mohamed profite de l'occasion pour jouer avec les enfants des voisins. هنا Sidi Mohamed, bien sûr, غيخلي العيالات كيهضروا باسكو داكشي ديال العيالات، الشبوقات ديال العيالات، وغيمشي يلعب مع ولاد الجيران. هنا الاخوان غادي نقولها لك وغادي تضحك، غادي يلعبوا عروسه وعريس وغادي يلعبوا بيان سور غادي ينوضوها ديال بصح. تبع معايا مزيان. لاله عائشه راكونت ا سون امي. شكون هي لامي ديالها؟ هي لاله زبيده حيت جالسه معاها في الدار. تبع معايا. Il raconte à son ami les malheurs de son mari avec son associé. بدات كتعاود ليه على المآسي والمشاكل اللي عند راجلها مولاي العربي، باسكو مولاي العربي كان هو لو ماري دو لاله عائشه مع شكون؟ مع لاسوسيي ديالو اللي هو عبد القادر. هنا الاخوان غنقول لكم شنو وقع ليه. مولاي العربي الاخوان كان ان بابوشي، يعني كان كيدير صناعه ديال البلاغي، خراز مزيان. خدام مع عبد القادر. عبد القادر كان غير متعلم عنده، كان غير خدام عنده، ان اوفريي. برافو، حتى لنا مزيان. مني كان خدام عنده il a voulu se marier، بغى يتزوج. الوغ ملي بغى يتزوج خصو الفلوس. مزيان، مني خاصو الفلوس غيمشي عند مولاي العربي، قال ليه تسلفني. تسلفوا الفلوس، عطاه 80 ريال، 80 ريال. غتقول لي اواه 80 اش غدير ليه؟ 80 ريال اخويا ولا اختي اليبوك راه كانت شي حاجه. مزيان، اذا عطاه 80 ريال. المشكل اللي دار مولاي العربي هو il n'a pas signé un papier de reconnaissance de dette. ما سيناش معاه ورقه الاعتراف بالدين. هنا هو هذاك عبد القادر شنو غادي يدير؟ غادي ينكروا الاخوان. هنا من غادي يطراو لي مالور دو مولاي العربي. لو لوندومان اليوم الموالي. بون الاخوان باسون مانتونون او شابيتر 5. هاد الشابيتر مهم بزاف، تبع معايا مزيان، راه يقدر يتحط لو جور دو ليكزامان. اذا بغيتك ورقه وستيلو وضبط معايا لي بوين الله يرضي عليك. لانونس دي بريباراتيف à la fête de عاشوراء. اذا ان ميركودي الدراري جالسين في المسجد، il y avait le frère avec sa baguette de cognacier et il va annoncer les préparatifs pour la fête de عاشوراء. غادي يعلن على تحضيرات من اجل لا فيت دو عاشوراء. هنا الدراري فرحانين حيت قال لهم راه غادي نبداو التحضيرات من اجل لا فيت ديال عاشوراء. ثاني حاجه الاخوان لا مور دان فوازان سيدي محمد بن طه. هذا الشابيتر مهم بزاف حيت غادي يموت لو فوازان ديالهم، الجار ديالهم اللي il était un coiffeur سيدي محمد بن طه. هنايا لو بيتي انفون il va assister à la scène، غادي يحضر المراسم الدفن وغيشوف الكفن اللي هو لو لانسول ou bien la cotonnade blanche. غادي يشوف العيالات كيفاش كانوا كيبكيو وغيتاثر ديال بصح، وغيقول لنا راه كانوا غاديين فيه فوق واحد لا سيفيير اللي هي حماله، غيتاثر. لو بيتي انفون في ان كوشمار لا نوي، غادي يجيه كابوس بالليل. اذا 3 بوين اللي يرضي عليك نبغيك تشدهم. اي فوالا سي لا فان دو سو شابيتر. فوالا مانتونون اون اي ديفون لو شابيتر 6 دو لا بوîte à merveille. هاد لو شابيتر مهم حتى هو بزاف باسكو فيه دي زيفينمون مهمين يقدر يتحط لو جور دو ليكزامان. تبع معايا. لو نيتواياج دو مسيد. هنايا الاخوان بداو التحضيرات. C'était le nettoyage du Msid et la fierté du narrateur. الافتخار ديال سيدي محمد، la fierté du narrateur d'être nommé chef des frotteurs حيت كان هو الشاف ديال الحكاكين اللي كيحكوا يفخط لو سول، كانوا كيحكوا الارض، وكان فريمون il était fier de lui الاخوان، كان مفتخر براسو. لو بوين الثاني l'achat des habits neufs à la قيصريه. مشى مع مول القيصريه الاخوان pour acheter des habits neufs، حوايج جداد اللي هما لو جيلي، شرا جيلي جديد وشرا لا كوتوناد بلونش بور لا شوميز والثوب ابيض للقميجه الاخوان، وكان فرحان ديال بصح. هنا بلا قيصريه مو كتعرف تشطرات بزاف. والاخوان هنايا من ورا ليفينمون هذا جايه لا ميزافونتور دو سي عثمان، المغامره السيئه ديال سي عثمان. marié à une très jeune fille، كان مزوج بواحد الدريه اللي صغيره عليه.
راكونتي باغ رحمه. هنا العيالات الاخوان مجموعين على رحمه، ورحمه كتعاود ليهم على خديجه اللي كانت صغيره بلاج ديالها مزوجه بشكون؟ بلونكل عثمان كبير عليها. عاودات ليهم الاخوان على واحد المغامره سيئه ديالو اللي كتضحك بزاف، حيت سخراتو يجيب الماكله وما جاب حتى شي حاجه، جاب لها غير ورده الاخوان. ضرباتو خديجه هو والورده ديالو العمامه ديالو. وهنايا قال لنا بلابان دو سو شابيل نو ريون ا نو توردر، بقينا كنضحكوا حتى تلوينا بالضحك كيما انت دابا كتضحك معايا. ندوزو للشابيتر 7. مالك مخلوع؟ ما تخلع ما والو اصاحبي، غير تجيب فوق 15 بالرجوله. اذا لو شابيتر 7 الاخوان، لو شابيتر 7 مهم بزاف حيت هو اللي فيه ليفينمون اكسيبسيونيل، لا جورني اكسيبسيونيل دو عاشوراء. سيتي لا فيت دو عاشوراء الاخوان، 2 جور افون عاشوراء، يومين قبل عاشوراء. اي لي بريباراتيف كومونس، بداو التحضيرات. هنا الاخوان سيدي محمد الى اشتي اون ترومبيت، شرا زماره كيصدع الجيران، داير السيمفونيه، داير الموسيقى الاخوان. اي لي فام العيالات ils ont acheté des tambours، شراو تعارش، كانوا زاهيين ديال بصح. هنا الى بارتيسيبي او بريباراتيف امسيد، مشى شارك في التحضيرات ديال المسيد، عاون الفقيه، عاون صحابو حيت ما بقى والو العاشوره. لو لوندومان il accompagne son père chez le coiffeur، مشى مع باي عند لو كوافور. هاد لو كوافور الاخوان كان سميتو سي عبد الرحمن، كان كيهضر بزاف، il était bavard، il parle sans intérêt. هنا الاخوان بدا كيتصنت لهاد عبد الرحمن هذا مي سون انتيري، و الى سونتي لا نوي وحس بالملل ديال بصح. اون ريفونون شي لوي دار واحد لا دوشات ليه مو. هنايا الاخوان لو لوندومان سيتي لا فيت دو عاشوراء، لو ريفي تو دو غارسون غادي يفيق بكري الاخوان، مي سي فيتمون نوف، لبس حوايجو جداد اللي كانوا كبار عليه. قال لنا انه ني لي فيتمون ني مي بابوش نيتي ا ما طاي، لا الحوايج لا البلاغي ما كانوا في لا طاي ديالي. اذا هنا لي ريت طقوس اللي هما لا بسالمودي اومسيد، حيت الاحتفاليه كانت على شكل ماذا؟ سيتي دي بسالمودي، كانوا il ريبيتي لي فيرسي تراسي سور لي بلانشيت. اي فينالمون كانت عندي لا فيزيت دو لاله عائشه، جات عندهم لاله عائشه في لا فان دو سو شابيتر. اذا الاخوان سي لا فان دو شابيتر 7.